السلام عليكم. قلت بعطيكم قصة وانتم نايمين، وانا ادري باكر عندكم دوامات علشان لما تقعدون تلقون القصة موجودة، واذا في احد قاعد لا حول ولا قوة شو نسوي؟ بس لاني الصبح انا ما اقدر اصور، وبيني وبينكم من شدة الحرارة الكاميرا تطفي عندي، تحتر وتطفي، فدائما اتورط واصور نص المقاطع. فلذلك انا احاول اني اسجل بالليل حق الصبح، يعني اذا قدرت طبعا. فبقول لكم قصة جميلة، لكن قصة راح تنصدمون منها. قصة متورطين فيها شخصيات مشهورة جدا، اقسم بالله انا مو مجبور احلف طبعا، لكن انا انصدمت. قلت والله يا ريتني اقدر اقول اساميهم علشان يعرفون البنات والشباب الاشكال هذه اللي قاعد يرتدون فيها واللي قاعد يقلدونهم مستانسين فيهم شنو نوعيتهم الواطئة، مع احترامي للي يسمع. يعني هذا في قصة حصلت قبل تقريبا، يعني خلال سنة، اقل من سنة تقريبا. المهم انا ما بيحدد لان الموضوع شوية حساس. المهم وصلت معلومة حق رجال المباحث ان في صالون مساج في منطقة حولي، وشيء طبيعي معهد صحي وفي مساج، لكن الموضوع الحقير فيه هذا ان صاحب الصالون هذا اللي هو المعهد الصحي مسويها وناسة للشباب فقط، افهموها عاد، فيها اللي يتمايعون والجنس الثالث، الله يفكنا منهم. والحمد لله ما هم كثير، لكن مزعجين جدا، واحد يشمئز لما يشوف الاشكال هذه بصراحة. المهم وصلت المعلومة هذه، فعلا راح احد رجال المباحث علشان يتأكد من الخبر، وسوى نفسه واحد من هالشباب اللي يبي يدش يستانس بالمعهد الصحي. طق الباب ولا يطلع له واحد من اللي ماسكين هم اثنين، ما راح اقول جنسيتهم. ايوه يا باشا، قال له لو سمحت في شيات، والله يا جماعة مثل ما اقول لكم في شيات مني. كان يقول لا اليوم خلاص سكرنا، واذا عاوز بكرة هذا يبي يتأكد من معلومة بس. طبعا هذا اللي فتح له باب الصالون يعني على بنا يقول له ان احنا سكرنا المعهد الصحي، وهذا الضابط يبي يتأكد هل في فعلا دعارة شبابية ولا ما في، ولا فقط اشاعات. فقاعد يسأله زين ما في؟ قال لا الحين سكرنا خلاص، بكرة تعال ان شاء الله واحنا حنظبطك ان شاء الله. قال زين ما عندك صور؟ والله يا جماعة بدون ما أبالغ، قال له ويفتح تليفونه ويوريه صور الشباب. على فكرة أنا أدري أن الموضوع مقزز، لكن نصيحة حق الشباب، إحنا لمتى وإحنا نستحي وهم شباب أصلا قاعد يطالعون بلاوي بالفيديو؟ على الأقل خلنا علمه شنو قاعد يصير علشان ما تنجر رجله حق الأماكن الزبالة هذه. معاهد الصحية، بعض المعاهد الصحية قلبوها مسخرة. انتبهوا على عيالكم، وانت يا ولدي صغير انت لا تروح الاماكن هذه. انت تدري شو يسوون؟ انا اقول لك شو يسوون. يدورون الصبيان الصغار مراهقين 16 17 18، وتعرفون هذا ما عنده راتب او اهله. طبعا الاهل ما يبخلون دائما على الطفل والولد، ما يبخلون عليه، لكن مرات يمنعون عنه الفلوس علشان ما يبونه يخترب، يروح يشتري سجاير، ولا يروح مكان خرابيط ولا شيء، ولا الاهل ودهم يعطون عيونه. فهذول بعض المعاهد اللي كذي هذول يستغلون الطفل هذا، يقول ما تبي مصروف يومي، تعالوا كذي، يخلونه يتحلو عنده سالفة. ومنهم طلعوا هالجنوس الزبالة. مالكم بالطويلة، ضابط المباحث انصدم لما شاف التليفون عند الجحش هذا اللي ماسك المعهد الصحي، يوري. قال له هذول شنو جنسياتهم؟ بعطيك 100 اشكره.
في مصريين وسوريين وفي بينهم مغربي، كلهم صغار. كم واحد عددهم داخل المعهد الصحي؟ 12 واحد. مالكم بالطويلة، ضابط المباحث رجع الإدارة وبلغهم علشان يسوون مداهمة. اتصل على اللي ماسك المعهد، ها يا باشا في اليوم بعد ولا ما في؟ لا، قالها بكرة. يتصل عليه بكرة، ها يا باشا في ولا ما في؟ قال ايوه تعالى موجودين وكل حاجة متظبطة وكذا، بس ها 20 دينار. يعني يدخل على واحد 20 دينار. اسمعوا يا عيالي، والله اسمعوا تكفون، افهموا هذول شلون قاعد يجرون الاطفال هذول واليهال، يستغلون حاجتهم. المهم راحوا المباحث، خذوا قوة ودخلوا الشارع اللي فيه المعهد. طبعا حطوا 2 على اول الشارع و2 اخر الشارع و2 تحت العمارة، والباقي صعدوا للمداهمة. راح صعد اول شيء طبعا الضابط هذا اللي اول شيء كان مسوي نفسه زبون، دخل. بعطيكم اياها بحذافيرها عشان تفهمون نظام القدر اللي عندهم. رجال مباحث ناطرين تحت علشان يقول لهم يعني كلمة السر، حاط سماعة يقول لهم كلمة السر يصعدون. اوكي زين. صعد الضابط، طق الباب ولا يطلع له الجحش اللي ماسك المعهد الصحي، اهلا وزيك وتعالوا اليوم كل حاجة موجودة، ويدخل غرفة. قال وراه تليفون فيه صور صبيان، كله صبيان صغار. كان يقول له هذا فلان وهذا فلان، هذا جنسيته كذا، هذا جنسيته كذا، هذا طبعا الضابط مصدوم. لكن الضابط شنو يعني؟ شوفوا ترى والله يا جماعة بعض رجال الأمن فيهم رحمة، وهم بشر حالنا حالكم، صح ولا لا؟ لكن فيهم مرات روح إنسانية. شوف الضابط هذا شنو حصل معاه. قال له خلاص أنا أبي هذا، اللي هو من أول مرة وهو يسأل عنه كان يخدع اللي ماسك المعهد، يقول له إيه وين هذا متى يجي؟ فكل مرة يتصل عليه يقول ها وصل هذا ولا ما وصل عن واحد فيهم. المهم لما دخل عنده راح جاب له اللي كله يسأل عنه الضابط يومين اللي فاتوا، شكله ناعم وكذي، علشان ما ينتبه عليه يسأل عن نفس الشخص اللي صار له يومين يسأل عنه. المهم ولما حضر الضابط ودخلوا كزبون ودخل الغرفة، راحوا يابوا له الولد اللي كان يسأل عنه. لكن شنو قال له اللي ماسك المعهد؟ قال له بس في واحد جديد ومحدش يعني. قال له شنو؟ قال له جديد. قال شنو جديد؟ قال عمره 16 سنة وأدي أول مرة، يعني هذا أغلى. أنت فهمتوني؟ الضابط يقول أقسم بالله بغيت أبكي، إنه يعني قلت حرام وهذا بعد جديد. قلت لا خلاص الله يخليك ما أبي هذا، جيب لي أبو 16. ليش قصده تجيب 16؟ يقول عشان أخليه عندي بالغرفة لين أقدر أداهمهم، عشان ما حد يتعرض له، وإني أنقذه في اللحظات الأخيرة. وفعلا مع إنه يقول هذا صاحب المعهد يعني كاد إنه يشك فيني، إنه إيش معنى تبي هذا وإيش معنى. قلت له يا أخي كيفي. المهم جاب الولد ويقول سكرت الباب. لما سكرت الباب على طول مسكت الولد قلت له لا تتكلم ولا طلع صوت. يقول عطيت الإشارة حق رجال الأمن وداهمنا. يقول لما داهموا سمعت صوتهم انهم دخلوا عفوا المعهد. انا طلعت لكن انصدمت انه ما في احد بالمعهد الا هذا اللي ماسك المعهد الصالون ومعاه زميله نفس الجنسية وهم اصحاب المعهد. وين الثانيين اللي كانوا موجودين؟ يقول انا عديتهم بنفسي ان عددهم 12 واحد. يقول ما لقيت احد بس هذول الاثنين والولد اللي عمره 16 كان معي بالغرفة، كلهم انحاشوا. شلون انحاشوا؟ يقول انا كلمت رجال الامن اللي معاي. وين راحوا؟ قالوا احنا كنا تحت ما حد نزل. بالتحقيق مع اللي ماسك الصالون وين راحوا اعترفوا قالوا موجودين فوق. وين فوق؟ ولا حاطين لهم شقة تحسبا لأي مداهمة. شوف الخباثة اللي فيهم. يقول فعلا دخلنا ولقيناهم كلهم موجودين، ضبطناهم، وكان مثل ما قلت لكم فيهم مصريين وسوريين
ومغربي. وبعدين انا ليش والله ما ادري ليش من اول انا ما اقول اسم اللي ماسكين الصالون، اثنين مصريين اللي ماسكين صالون المعهد هذا مصريين. بعدين هذول ما يمثلون نفسهم، ما يمثلون مصر اللي فيها 100 مليون مصري، فيهم الشرفاء والناس النظيفة، احنا ما نطعن وانا ما ادري فيني. المهم تعودت من كثر ما اخش اسامي الجناسي قمت انسى. المهم يقول حققنا مع المصري صاحب الصالون، يقول لكن اللي اكتشفناه يا ابو طلال شنو؟ والله على ما اقول شهيد، علشان لا تقول انت تدور اثاره. يقول تليفون المصري صاحب الصالون بعد ما ضغطت عليه عشان اعرف نوعية الزباين اللي عنده، طلع فيه 3 مشاهير وسمعني مكالماتهم اللي يدزوا له فويس بالواتساب، وكذلك محادثات اللي بينه وبينهم وصورهم، وفتح على ارقامهم، وانا اخذت ارقامهم وشيكت ولا فعلا هذول الاشخاص موجودين. اول واحد منه مذيع مشهور في الكويت، عاد مذيع بجهة حكومية جهة خاصة ما معلم. المهم الثاني منه؟ الثاني الله يسلمكم مطرب كويتي شباب، طبعا ما هو من الناس المحترمة، لا شباب، قصدي يعني ما هو من القدم الكبار، لا شباب، وماني قايل اسمه. الثالث منه؟ ويقسم بالله العظيم إنه مطرب مغربي مشهور جدا، وكل ما يدخل الكويت يجي عند المعهد هذا علشان السالفة القذرة. عاد انتم كيفكم. هذه نهاية قصتنا اليوم. ليش نهاية قصتنا؟ ما قلت لك المصريين الاثنين اللي ماسكين المعهد اخذوا حكم 15 سنة بأول درجة والاستئناف وكذلك في التمييز. اما المتهمين ال10 اللي صادوهم يمارسون الرذيلة لقوا 6 أحداث أعمارهم أقل من 18 سنة، يعني قاصر، يعني ما يتحمل المسؤولية، بل طلعوا ضحايا للاتجار في البشر. وهذه كلها صارت قضايا جديدة على المتهمين. لكن لقوا 4 طبعا ال6 هذول طبعا كلهم موافدين، ما فيهم ولا صبي كويتي، كلهم موافدين. ال6 هذول الأحداث تم ترحيلهم عن الكويت. يعني صحيح ان طلعوا براءة وان كانوا ضحايا، لكن ما يقعدون في الكويت، تم ترحيلهم. لكن ال4 كانوا اكبر من 18 سنة، تم الحكم عليهم من بين 3 سنوات الى 5 سنوات مع الابعاد عن الكويت. قبل لا اختم القصة اليوم، انتظروا باكر ان شاء الله بقول لكم قصة فاشينيستا مشهورة عندها جلا وبلا، علشان البنات يعرفون منو فاشينيستات اللي قاعد يتبعونهم بالموضة والأخلاق والسلوكيات هذه. ولا تنسونا باللايك والاشتراك، وفمان الله، مع السلامة.